دائما ما كنا نسمع من علماء الشيعة أن معاوية رضي الله عنه كان يسب عليا رضي الله عنه على المنابر، والدولة الأموية جعلت سب علي على المنابر سنة، وكل هذه من أكذوبات معمم السبائية، حتى خرج علينا المعمم الصلقلقي ياسر الخسيس زاعما ومعترفا بما طفحت به كتبهم من الطعن في علي رضي الله عنه، زاعما أن علي هو من بدأ بسب معاوية وجعلها سنة، وأول من لعن معاوية كان يسب معاوية على المنبر ويلعن معاوية. علمتم يا شيعة حتى لا تأتون وتقولون أن معاوية كان يسب عليا، ونحن نبرئ معاوية وعلي رضي الله عنه من السب واللعن الذي دارج في ألسنة الإمامية الاثني عشرية. شاهدوا اعتراف السلقلقي ياسر الخسيس. علي عليه السلام هو من بدأ سب ولعن معاوية والقنوت عليه في الصلاة، فرد عليه معاوية السب واللعن. فكيف تقولون يا شيعة أنها سنة عن معاوية؟ نحن نلزمكم بما في دينكم ونبرئ علي رضي الله عنه من هذا. إذا كان علي سب معاوية فرد معاوية عليه السب، قد يكون لكم قائل هكذا، مع أننا نبرئ علي رضي الله عنه ونبرئ معاوية رضي الله عنهما. علمتم يا شيعة أن دينكم دين سب ولعن وقذف، فاحذر أن تقول أن سب علي سنة أموية، بل هي سنة سبائية طفحت بها كتب الإمامية الاثني عشرية.